المهندس لازم يبص على المنظومه بشكل عام. المهندس بتاع الهندسه الصناعيه هو الفلتر الاخير للعمليه. كل حاجه بتصب عنده في الاخر. فانا لازم اكون انا كراجل مهندس بتاع هندسه صناعيه لازم اكون سيستم اورينتد، لازم تبقى عندي الميثودولوجي الواضحه اللي انا بدير بيها العمليه الانتاجيه عشان اقدر احصل على الخارج اللي انا محتاجه. لازم اكون ببص على الداتا بشكل مختلف. الداتا دي عنصر رئيسي من العناصر المهندس الهندسه الصناعيه لازم يديل ويز. ان كيس ان احنا في العصر الحديث اللي احنا فيه في حاجات كتيره جدا اختلفت عن زمان، في بيج داتا، في AI بيستخدم، في تكنيكس جديده كتيره جدا بتستخدم. فالمهندس لا، المهندس ده الداتا ان انت تبقى شايف الداتا بشكل مختلف، ان انت شايف يعني ايه بروسيس، يعني ايه انبوت، يعني ايه اوتبوت، يعني ايه فاكتورز بتاثر على الاوتبوت ده، يعني ايه الكورليشن ما بين الفاكتورز وبعضها. كل الكلام ده ضروري جدا، وده مش هيقدر يعمله المشرف العادي، او مش هيقدر يعمله المهندس بتاع الهندسه الصناعيه اللي هو متخيل ان انا ليا تارجت بسيط انا بعمله، او تارجت انا ببص عليه كانتاجيه، او ان انا بحقق الخطط الانتاجيه وخلاص. لا، انت عندك ريسورسز زي ما اتكلمنا. الريسورس اوبتمايزيشن از ذا كي فاكتور فور اندستريال انجينير.